كما قلنا لكم الصباح، العيد الحق والطلبيات راهي بقوة، وحنا على قدم وساق، وعدنا ندير لكم فيديو صباح وفيديو العشيه. كما راكم تشوفوا اليوم ال pilote والحقره، الفيديو تاع اليوم هذا pilote والحقره. عندنا الموديل شيستر تاع خوتنا من الشلف، دوك نوري لكم. نبداو بالطلبيه تاع الاخت تاعنا هذه من ولاية بومرداس، demandاتنا في الموديل pilote 6 places فرجل inox. وشحال من واحد مولفين يسقسيوني على ال pilote فرجل inox كيف يخرج. ها هو ال pilote برجل inox، شوفوا ال pilote كيف يخرج لكم برجل inox. هذا tissu اسمه ET1، ET1. كما راكم تشوفوا الخدمة la finition تقال. هذه عندها عده طلبيات، الحمد لله الناس راهي تقضي على اثاث مستقبل العلمه بقوه، يعني ما شاء الله. روحوا ال pilote ثاني تاع الاخت تاعنا من ولاية عين الدفله. هذو خاوتنا من عين الدفله داو علينا ثاني المرة اللي فاتت، داو علينا حوايج ما شاء الله، داو علينا شنابر كيما نقولوها chambre à coucher، داو علينا الخزين تاع الاولاد، داو علينا les tables، ودوكا زادوا داو كلش، داو الصالون، l'argenterie، bahut، table basse، meuble télé، داو حوايج بزاف، راني ناس النص. الحمد لله، واش لقاو؟ لقاو الثقة والامانة والمصداقيه، والسعر لقاو جد معقول. كما راكم تشوفوا حنا ال pilote تاعنا هذا اصلي، pilote حر، السعر تاعو في ال 7 places كما راكم تشوفوا فيه 11 مليون و500، premier choix 11 مليون و500. خويا اسحاق، الزبائن راهم يشكيو منك، قال لك خويا صور لنا بالعقل، حابين نتمتعوا ب la finition والاتقان، قال لك ما تسرعش. نسيت باه نقولها لك، او شحال من واحد علق لي قال لي اسحاق راه يزرب شوية التصوير. المهم هذا هو ال pilote، خليهم انت ثاني يقلشهم ب la finition خويا، علاه تبخلهم، قلشهم. هاي طلبية تاع الاخت تاعنا من ولاية عين الدفله، درت فينا ثقة المرة اللي فاتت، ودوكا ça y est، دوكا مغمضه عينيها و commandات. نروحوا الموديل pilote ثاني، قلت لكم ال pilote والحقره اليوم، ال pilote والحقره. هذه طلبية تاع خاوتنا من ولاية مستغانم. كما راكم تشوفوا ال pilote اليوم حاضر ب les modèles ب les couleurs، ب les modèles وب les couleurs. كما راكم تشوفوا ال pilote هذا تاع خاوتنا من ولاية مستغانم في ال tissu Bergamo 6، Bergamo 6. هذا ال tissu يقولوا له Bergamo 6. la finition والاتقان والدقه في العمل ولا اروع من خدمة اثاث مستقبل العلم. حنا الحمد لله اللي يقصدنا عمره لا يخيب. اسحاق زيدوا لي pilote تاع خاوتنا هذا تاع خونا رضوان مغترب خارج الوطن، ولكن طلبية تروح لولاية بومرداس. هذا خونا رضوان من ولاية بومرداس demandانا في الموديل pilote Chopper 2. هذا ال tissu اسمه Chopper 2 تاع عندي فلان ما هضرناش عليه. هذا اسمه بارما 7، هذا بارما 7، هذا Chopper 2. كما راكم تشوفوا فيه هذو كامل 7 places، 7 places سعر واحد 11 مليون و500. بدل ال tissu ولا بدل ال couleur ما يهمنيش، سعر واحد، سعر واحد. راكم تشوفوا ال pilote اليوم راهو ب les couleurs ب les modèles، الحمد لله. روحوا لاخر طلبية الموديل شيستر. موديل شيستر هذا عند منه زوج، عندنا طلبيات بزاف بصح اللي راهم حاضرين زوج. عندنا طلبية تاع خونا من ولاية شلف، خونا نبيل من ولاية شلف. واش طلب منا نبيل؟ طلب منا 6 places، يعني 2 places، 3 places، 1 place، هذو 6 places تاع خونا نبيل. وعندنا طلبية تاع خونا من مدينة العلمه، هذا خونا داو علينا المرة اللي فاتت، عاد commande ثاني موديل شيستر في 7 places. ال 6 places 10 ملايين و700 بالمواصفات هذه. ارواح تشوفها اسحاق، هنا خدنا pliage، carcasse en bois rouge، éponge D 30، سبته، ressort، رجل inox، سفيفه ال doré، سبته ال doré، مجمول مجمول. ال 6 places اسمعوني مليح 10 ملايين و700، ال 7 places 12 مليون و700، 12 مليون و700. نسينا قبل ما نختموا ولا غنسينا، سامحنا خونا مروان، هذا الصالون الثالث اللي راك تدي فيه علينا ونسيناك مع الاخر، معليش. هذا المخاد مازال ما حطيناهمش. هذا الطلبيه تاع خونا مروان من مدينة العلمه، هذا الصالون الثالث اللي دا علينا، الصالون الثالث. هذا الصالون راهو رقم 3 اللي دا علينا. دا علينا لوزا الاول، وزاد دا علينا لوزا واحد اخر، وزاد demande علينا موديل pilote ميزير. كما راكم تشوفوا فيه الخدمة و la finition والاتقان. اثاث مستقبل العلمه غنية عن التعريف. اثاث مستقبل العلمه الحمد لله اللي يقصدنا كامل يولي، اللي يقصد اثاث مستقبل العلمه كامل يولي. هذا لا بفضل الله سبحانه عز وجل، وفضل الخدمة وفضل الصدق والمصداقيه تاعنا. وش نقول لكم، احنا رانا متواجدين مدينة العلمه حي صبايحيه، زيارتكم تشرفنا في اي وقت، والسلام عليكم ورحمة الله.